اللهم صل على محمد وآل محمद। नुतबा का मतलब होता है रोना, गिड़गिड़ाना, फरियाद करना। इस दुआ में मोमिन अपने इमाम ज़मान अज्जलल्लाहु फ़रजहु शरीफ की जुदाई के गम में फरियाद करता है, रोता है, नौहा करता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वसल्लल्लाहु अला सय्यिदना मुहम्मदिन नबिय्यिहि व आलिहि वसल्लम तस्लीमा। अल्लाहुम्मा लकल हम्दु अला मा जरा बिहि क़ज़ाउक फ़ी औलियाइक अल्लज़ीना इस्तख़लस्तहुम लिनफ़्सिक व दीनिक इज़ इख़्तरत लहुम जज़ील मा इंदक मिनन नईमिल मुक़ीम الذي لا زوال له ولا اضمحلال بعد أن شردت عليهم الزهد في درجات هذه الدنيا الدنيا وزخرفها وزبرجها فشرطوا لك ذلك وعلمت منهم الوفاء به فقبلتهم وقربتهم وقدمت لهم الذكر العلي والثناء الجلي وأهبطت عليهم ملائكتك وكرمتهم بوحيك ورفعتهم بعلمك وجعلتهم الذريعة إليك والوسيلة إلى رضوانك فبعد أسكنته جنتك إلى أن أخرجته منها وبعد حملته في فلكك ونجيته ومن آمن معه من الحلكة برحمتك وبعد اتخذته لنفسك خليلا وسألك لسان صدق في الآخرين فأجبته وجعلت ذلك عليا وبعد كلمته من شجرة تكليما وجعلت له من أخيه ردا ووزيرا وبعض أولدته من غير أب وآتيته البينات وأيدته بروح القدس وكل شرعت له شريعة ونهجت له منهاجا وتخيرت له أوصياء مستحفظا بعد مستحفظ من مدة إلى مدة إقامة لدينك وحجة على عبادك ولئلا يزول الحق عن مقره ويغلب الباطل على أهله ولا يقول أحد لولا أرسلت إلينا رسولا منذرا وأقمت لنا علما هاديا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى إلى أن انتهيت بالأمر إلى حبيبك ونجيبك محمد صلى الله عليه وآله فكان كمن تجبته سيد من خلقت وصفوة من اصطفيت وأفضل من اجتبيت وأكرم من اعتمدت قدمته على أنبيائك وبعثته إلى الثقلين من عبادك
وأوطعته مشارقك ومغاربك، وسخرت له البراق وعرجت به إلى سمائك، وأودعته علم ما كان وما يكون إلى انقضاء خلقك، ثم نصرته بالرعب وحففته بجبرائيل وميكائيل والمسومين من ملائكتك، ووعدته أن تظهر دينه على الدين كله ولو كره المشركون، وذلك بعد أن بوأته مبوأ صدق من أهله، وجعلت له ولهم أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا، وقلت إنما يريد الله ليذعب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. ثم جعلت أجر محمد صلواتك عليه وآله مودتهم في كتابك، فقلت قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، وقلت ما أسألتكم من أجر فهو لكم، وقلت ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا، فكانوا هم السبيل إليك والمسلك إلى رضوانك، فلما انقضت أيامه أقام وليه علي بن أبي طالب صلواتك عليهما وآلهما هاديا، إذ كان هو المنذر ولكل قوم هاد، فقال والملائكة أمامه من كنت مولاه فعلي مولاه، اللهم وال من والاه وعاد من عاداه وانصر من نصره واخذل من خذلا، وقال من كنت على نبيه فعلي أميره، وقال أنا وعلي من شجرة واحدة وسائر الناس من شجر شتى، وأحله مهل هارون من موسى، فقال له أنت مني بمنزلة هارون من موسى إلا أنه لا نبي بعدي، وزوجه ابنته سيدة نساء العالمين، وحل من مسجده ما حل له، وسد الأبواب إلا بابا، ثم أودعه علمه وحكمته، فقال أنا مدينة العلم وعلي بابها، فمن أراد المدينة والحكمة فليأتها من بابها. ثم قال أنت أخي ووصي ووارثي، لحمك من لحمي ودمك من دمي، وسلمك سلمي وحربك حربي، والإيمان مخالط لحمك ودمك كما خالط لحمي ودمي، وأنت غدا على الحوض خليفتي، وأنت تقضي ديني وتنجز عداتي، وشيعتك على منابر من نور مبيضة وجوههم حولي في الجنة وهم جيراني، ولولا أنت يا علي لم يعرف المؤمنون بعدي، وكان بعده هدى من الضلال.
الضلال ونورا من العمى وهبل الله المتين وصراطه المستقيم لا يسبق بقرابة في رحم ولا بسابقة في دين ولا يلحق في منقبة من مناقبه يحذو حذو الرسول صلى الله عليه وآله ويقاتل على التأبيل ولا تأخذه في الله لومة لائم قد وطر فيه صناديد العرب وقتل أبطالهم وناوش ذوبانهم فأودع قلوبهم أهقادا بدريا وخيبرية وحنينية وغيرهن فأضبت على عداوته وأكبت على منابذته حتى قتل الناكثين والقاسطين والمارقين ولما قضى نحبه وقتله أشقى الآخرين يتبع أشقى الأولين لم يمتثل أمر رسول الله صلى الله عليه وآله في الهادين بعد الهادين والأمة مسرة على مقته مجتمعة على قطيعة رحمه وإقصاء بلده إلا القليل مما وفى لرعاية الحق فيهم فقتل من قتل وسبي من سبي وأقصي من أقصي وجرى القضاء لهم بما يرجى له حسن المثوبة إذ كانت الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين وسبحان ربنا إن كان بعد ربنا لمفعولا ولن يخلف الله وعدا وهو العزيز الحكيم فعلى الأطائب من أهل بيت محمد وعلي صلى الله عليهما وآلهما فليبكي الباكون وإياهم فلينضب الناضبون ولمثلهم فلتذرف الدموع وليصرخ الصارخون ويضج الضاجون ويعج العاجون أين الحسن أين الحسين أين أبناء الحسين صالح بعد صالح وصادق بعد صادق أين السبيل بعد السبيل أين الخيرة بعد الخيرة أين الشموس الطالعة أين الأقمار المنيرة أين الأنجم الظاهرة أين أعلام الدين وقواعد العلم أين بقية الله التي لا تخلو من العترة الهادية أين المعد لقطع دابر الظلماء أين المنتظر لإقامة الأمت والعواج أين المرتجى لإزالة الجور والعدوان أين المدخر لتجديد الفرائض والسنن أين المتخير لإعادة الملة والشريعة أين المؤمل لإحياء الكتاب وحدوده أين محيي معالم الدين وأهله أين قاسم شوكة المعتدين أين هادم أبنية الشرك والنفاق أين مبيد أهل الفسوق والعصيان والطغيان أين حاسد فروع الغي والشقاق أين طامس آثار الزيغ والأهواء أين قاطع حبائل الكذب والافتراء أين مبيد العتاة والمرضى أين مستأصل أهل العناد والتضليل والإلحاد أين معز الأولياء ومذل
أين جامع الكلمة على التقوى؟ أين باب الله الذي منه يؤتى؟ أين وجه الله الذي إليه يتوجه الأولياء؟ أين السبب المتصل بين الأرض والسماء؟ أين صاحب يوم الفتح وناشر راية الهدى؟ أين مؤلف شمل الصلاح والرضا؟ أين الطالب بظهور الأنبياء وأبناء الأنبياء؟ أين الطالب بدم المقتول بكربلاء؟ أين المنصور على من اعتدى عليه وافترى؟ أين المضطر الذي يجاب إذا دعا؟ أين صدر الخلائق ذو البر والتقوى؟ أين ابن النبي المصطفى وابن علي المرتضى وابن خديجة الكبرى وابن فاطمة الكبرى؟ فرزند زهرا سلام اللہ علیہ کہاں ہے بلال کہ جس کو ماں زہرا سلام اللہ علیہ نے پکارا تھا جب شہزادے در دیوار کے درمیان آ گئی ہے شہزادی کے پہلو پر جلتا ہوا دروازہ گرایا گیا شہزادی کی پسلیاں ٹوٹ گئی زہرا اولیاء مقام نے آواز دی اے میرے لال مہدی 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 مولا کہاں ہے آپ ہمارے پاس آپ کے علاوہ کون ہے جو ہماری فریاد اللہ کی بارگاہ میں پہنچا سکے میرے مولا ہم آپ کے محب ہیں ہم خطاکار ہیں ہم معصیت کیے ہیں مولا ہمارے اعمال آپ کو رلاتے ہوگے لیکن مولا آج ہم آپ کے توسط سے دعا کر رہے ہیں یہ مبارک دن کی صبح ہے یہ مومنین دعا کر رہے ہیں میرے اللہ میرے پروردگار اپنے اس ولی کے توسط سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما بأبي أنت وأمي ونفسي لك الوقاء والحمار يا ابن السادة المقربين يا ابن النجباء الأكرمين يا ابن الهداة المهديين يا ابن الخيرة المهذبين يا ابن الغطارفة الأنجبين يا ابن العطائب المطهرين يا ابن الخضارمة المنتجبين يا ابن القماطمة الأكرمين يا ابن البدور المنيرة يا ابن السرج المضية يا ابن الشهب الثاقبة يا ابن الأنجم الزاهرة يا ابن السبل الواضحة يا ابن العلام اللائحة يا ابن العلوم الكاملة يا ابن السنن المشهورة يا ابن المعالم الماثورة يا ابن المعجزات الموجودة يا ابن الدلائل المشهودة يا ابن الصراط المستقيم يا ابن النبأ العظيم يا ابن من هو في أم الكتاب لدى الله علي حكيم يا ابن الآيات والبينات يا ابن الدلائل الظاهرات يا ابن البراهين الواضحات الباهرات يا ابن الحجج البالغات يا ابن النعم السابغات يا ابن طه والمحكمات يا ابن ياسين والذاريات يا ابن الطور والعاديات يا ابن من دنا فتدل فكان قاب قوسين أو أدنى دنوا واقترابا من العلي الأعلى ليت شعري أين استقرت بك النوى بل أي أرض تقلك أو ثرى برضوى
أو غيرها أمضي طوى. عزيز علي أن أرى الخلق ولا ترى، ولا أسمع لك حسيسا ولا نجوى. عزيز علي أن تحيط بك دوني البلوى، ولا ينالك مني زجيجا ولا شكوى. मेरे अल्लाह हम तेरे वली को आवाज दे रहे, या साहिब ज़मान या बक़ियत अल्लाह या इब्न ज़हरा। मौला हमारे लिए सख्त है, मौला हम सबको देखे मगर आपको न देख सके। मौला न आपकी कोई आवाज सुन पाए, मौला हमारे लिए सख्त। बेनफ्सी अंत मिन मुखय्यब लम यख्लु मिन्ना, बेनफ्सी अंत मिन नादिह मा नज़ह अन्ना, बेनफ्सी अंत उम्नियत शाइक़ी यतमन्ना मिन मुमिन व मुमिनतिन ज़करा फहन्ना, बेनफ्सी अंत मिन अक़ीद इज़्ज़ ला युसामा, बेनफ्सी अंत मिन असील मजद ला युजारा, बेनफ्सी अंत मिन तिलाद निअम ला तुज़ाहा, बेनफ्सी अंत मिन नसीफ शरफ ला युसावा। इला मता हार फीक या मौलाई, व इला मता व अय्यु खिताब असफ फीक व अय्यु नजवा। अज़ीज़ुन अलैया अन उजाब दूनक व उनागा, अज़ीज़ुन अलैया अन अबकियक व यख़्दुलक अलवरा, अज़ीज़ुन अलैया अन यजरी अलैक दूनहुम मा जरा। हल मिन मुईन फउतिल मअहु الأبيل والبكاء، هل من جزع فأساعد جزعه إذا خلا، هل قضيت عين فساعدت عيني على القضاء، هل إليك يا ابن أحمد سبيل فتلقى، هل يتصل يومنا منك بغده فنهضى، متى نرد مناهلك الربية فنرضى، متى ننتقع من عذب مائك فقد طال الصدى، متى نغاديك ونرابحك فنقر عينا، متى ترانا ونراك وقد نشرت لواء النسل ترى، أطرانا نحف بك وأنت تؤم الملا، وقد ملأت الأرض عدلا وأذقت عذاك هوانا وعقابا، وأبرت العتاة وجهدت الحق وقطعت دابر المتكبرين، واجتثثت عقول الظالمين، ونحن نقول الحمد لله رب العالمين. اللهم أنت كشاف الكرب والبلوى، وإليك استعدي فعندك العدوى، وأنت رب الآخرة والدنيا فاغث يا غياث المستغيثين. أبيدك المبتلى وأري سيده يا شديد القوى، وأذل عنه به الأسى والجبى، وبرد غليله يا من على العرش استوى، ومن إليه الرجى والمنتهى. اللهم ونحن عبيدك الطائقون إلى وليك المذكر بك وبنبيك، خلقته لنا عصمة وملاذا، وأقمته لنا قواما ومعاذا، وجعلته للمؤمنين منا إماما، فبلغه منا تحية وسلاما، وزدنا بذلك يا رب إكراما، واجعل مستقره لنا مستقرا ومقاما، وأتمم نعمتك بتقديمك إياه أمامنا، حتى توردنا جنانك ومرافقة الشهداء من خلصائك. اللهم صل على محمد وآل محمد، وصل على محمد جده
ورسولك السيد الأكبر وعلى أبيه السيد الأصغر وجدته الصديقة الكبرى فاطمة بنت محمد وعلى من اصطفيت من آبائه البرراء وعليه أفضل وأكمل وأتم وأدبم وأكثر وأوفر ما صليت على أحد من أسفيائك وخيرتك من خلقك وصل عليه صلاة لا غاية لعددها ولا نهاية لمددها ولا نفاد لأمدها اللهم وأقم به الحق وأدهد به الباطل وأدل به أوليائك وأذلل به أعداءك وصل اللهم بيننا وبينه وصلة تؤدي إلى مرافقة سلفه واجعلنا ممن يأخذ بحجزتهم ويمكث في ظلهم وأعنا على تأدية حقوقه إليه والاجتهاد في طاعته واجتناب معصيته وامن علينا برضاه وهب لنا رأفته ورحمته ودعاءه وخيره ما ننال به سعة من رحمتك وفوزا عندك واجعل صلاتنا به مقبولا وذنوبنا به مغفورا ودعانا به مستجابا وأرزاقنا به مبسوطا وهمومنا به مكفيا وحوائجنا به مقضيا وأقبل إلينا بوجهك الكريم واقبل تقربنا إليك وانظر إلينا نظرة رحيمة نستكمل بها الكرامة عندك ثم لا تسرفها عنا بجودك واسقنا من حوض جده صلى الله عليه وآله بكأسه وبيده ريان ربيا هنيا سائغا لا ذنب بعده يا أرحم الراحمين يا صاحب الزمان مولا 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 ہم آپ کے ذریعے آپ کے توسل سے دعا کرنے بیٹھے ہیں مولا یقیناً آپ کا غم بڑا ہے مولا یقیناً آپ جب بقی میں اجڑی قبروں کو دیکھتے ہوگے جب آپ کی نظر بقی میں آپ کی جدہ کی اجڑی قبر پر جاتی ہوگی مولا وہ کام جس پر نہ کوئی چراغ کرنے والا نہ کوئی خادم مجاور ہے مولا وہ بقی کی اجڑی قبر جس پر نہ کوئی سایہ نہ سائبان مولا بڑا سخت ہے مولا مولا میرے اللہ تجھے واسطہ اس ولی کا جو غیب میں بیٹھا خون کے آنسو بہارا اس ولی کے توسل سے یہ مومنین تیری بارگاہ میں دست بدعا ہے پروردگار ان میں جو اپنی حاجتیں لیے بیٹھے جو پریشانیاں لیے بیٹھے میرے اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما الہی والدین کو اپنی اولاد کی ذمہ داری سے سبکدوش فرما الہی جو مومنین بیمار ہے الہی
شفا عطا فرما۔ الہی مومنین جو اس وقت تیری بارگاہ میں دست بدعا ہیں ان کی دعاؤں کو مستجاب فرما، روضات مقدسات کی حفاظت فرما۔ الہی تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا، الہی تیرے ولی کے ذریعے سے ہم دعا کر رہے ہیں، الہی ہمیں خالی ہاتھ نہ پلٹا۔ الہی امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما اور ہم کو اس لائق بنا کہ ان کے آبان و انصار میں شمار ہو سکے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع